السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير. فيديو جديد معكم ليلى لولو. الحامض مصير هنايا عندي. الحامض فيه الماء، داك الحامض اللي كيكون رطب كيكون فيه الماء بزاف. من الاحسن الانسان يصايب الحاجه في الدار احسن ما يجيبها من الزنقه، كيكونوا دايرين فيه الصودا، دايرين فيه شي حوايج. واش نقيه هذيك الحاجه ولا ما نقياش؟ من الاحسن كنصايبو هنا على تيساع وكنخليه يرقد على خاطرو. راه مصايبه واحد ديجا هو اللي كنشقى بيه، كنخدم بيه اي حاجه وكيجي زوين صراحه. كنخللو وكندير ليه داكشي اللي لازم يدار ليه. هنايا كيف ما شفتوا الحامض راه كنحيد ليه دوك النبات اللي من الفوق ومن التحت، كيكونوا جامعين شويه التراب وكيكونوا مسوسين. ومن طبيعه الحال راه مغسول مزيان، وكنديرو في الماء وكندير عليه شويه ديال الخل وشويه ديال بيكربونات الصودا. الا كان فيه شي دواء شي حاجه، هذا عندي ديال الفيرما. هذا الحامض صافي كنقسموه على 4 وكنعمرو بالملحه. كندير جوج معالق صغار ديال كل حامضه، 2 معالق صغار ديال الملح. كيف ما شفتوا كندير عليه الماء، ما كنعمرش بالماء حتى الفوق، كنخلي القياس فين ندير الزيت الرومي. كيف ما شفتوا راه درت كاس ونص تما. هاد القرعه عندي راه معقمه مزيان ومنشفاها. وكيف ما شفتوا راه عند هذاك الجوان ما كيخليش. خاصكم ضروري ديروا شي قرعه يكون ما عندهاش، تكون كتغلق مزيان كتستحكم. ولا عندكم غير دوك القرعه ديال الكونفيتير دوك الكبار، احسن تكون ديال الدجاج من الاحسن. كيف ما شفتوا هنا عندي قرعه ديال الكونفيتير، راه دايره لها تما كاين السلوفان وهلي غالقه. ما ديروش ديك الغطايه كيتربي الصدا وداكشي. من الاحسن ديروا السلوفان، هلي ديروا دوك الغطايه وكتستحكم في نفس الوقت. هنا عندي هاد الحاره راه مخلل لها، دايره لها الخل ودايره لها حتى هي نفس الطريقه، والملح والزيت والثومه والخل راني قلتها. وهنا نفس الطريقه راني درت هذوك الحارات، كتعطي داك اللوغو ديال الحاره في الحامض، كتجي معاه زوينه صراحه. وكندير الثومه راه مغسوله بالقشور ديالها، ونعاود نعمر بالملح ضروري، حتى هاد الملح الدور ديالها هي كطيب لينا دغيا. هذا كطيب لنا دغيا الحامض. وصافي هنايا راه غادي نغطي عليه بالزيت باش يبقى صالح ليا. الزيت كيدير واحد الطبقه ما كيخليش الهواء تدوز سميتو ملي كتحلو تبغوا تجبدوا الحامض، ما كيخليش ديك الهواء تبقى تدوز هذا. وراه شفتوا ديك القرعه راه هي عندي راه مصايبه ديجا. شوفوا اللون ديالو كيفاش كيولي على هذاك الشكل. وكتبقاي تهزي، ضروري ديري شي حاجه باش تهزي تخدمي، ما ديريش صباعك وتهزي بهم. ضروري عندي هاد القراصه هذه هي اللي كنهز بها الحامض، وكنقطع بالمقص ولا بالموس، وكنعاود نرجع بهاد القراصه كيبقى ليا نقي وكيبقى محتفظ.